سادتي مرحبا بك في مطار فرانكفورت الرئيسي الدولي، حيث توقيت المحلي يشير إلى الساعة 12:35 مساء. درجة الحرارة الخارجية هي 28 درجة مئوية. رجاء إبقاء الأحزمة مربوطة لا تطفأ إشارة ربط أحزمتكم قاعدة. نشكركم لسفركم مع طيران الإمارات بالتعاون مع الخطوط الجوية الماليزية وكوانتس. كما نرجو أن تكونوا قد استمتعتم برحلتكم آملين في رؤياكم مرة أخرى في المستقبل، وشكرا. Ladies and gentlemen, welcome to Frankfurt Main International Airport, where the local time is 12:35 and the temperature is 20 degrees Celsius. Please keep your seatbelt